السلام عليكم les clients تاعنا، كي راكم دايرين؟ j'espère راكم كاع غايا. مرحبا بكم. bon، اليوم راه كاين live شباب بزاف بزاف، راه كاين جديد بقوة اليوم ما شاء الله. bon، surtout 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 راه كاين، صح، bien sûr راه كاين papa Noël. اليوم راه كاين promotion شابه بزاف، وراه كاين les modèles تاعكم راهم دخلوا بقوه، راهم دخلوا كاع les couleurs. bon، راه دخل في ال pied-de-poule، وراه دخل في الجاكار، وراه زاد دخل تاني هذا في ال uni طويل. c'est bon، دوك نوريهم لكم في ال live غير بشويه. كاين اللي مازال ما يعرفوش الحانوت، كاين اللي مازال ما يعرفوش هاد les modèles، ما شافوهمش في هادوك اللي فاتوا. مرحبا بكم les clients تاعنا. bon، طلعوا لي les vues الله يحفظكم. ال live اللي هذا تزربعوه في les groupes تاعكم دروك دروك en urgence، دروك اللي تزربعوه في les lives، كثروا ال partage الله يحفظكم. راه كاين promotion شابه بزاف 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 في les liquettes، دوك نوروها لكم. طلعوا لنا غير les vues اللي يحفظكم les clients تاعنا. bon، بغيت ناكد على كيقولوا له، بغيت ناكد على الخمار وكاع، راه كاين بزاف les modèles وما عندناش ما الوقت باش نجبدوهم كاع. اللي قد راه كاين الكريب، راه كاين الفولار، راه كاين كيما هكا. دقيقه، سمحوا لي دقيقه. هذا شوية دافي، هذا تاع دروك وقته، بضاعة تركيه les clients تاعنا. راه كاين بزاف les modèles، donc اللي قد المحل ما غاديش نقدروا نورو كلشي في التليفون. c'est bon، نضربوا لكم دوره الفوق ولا ما كان له؟ الفوق راه كاين بزاف جديد، بصح الله غالب، الله tellement راه كاين بزاف صوالح، مش بين نضيع لكم الوقت، بين ندخل direct في الموضوع. bon، هادو راهم في la fin، اللي مازالها intéressée بالفلفه تاع 450 راهم في la fin، ما بقاش منهم بزاف. c'est bon، هادو اللي راهم intéressés بهم، هذه مشات ما شاء الله، كان عليها اقبال كبير هذه، الله يبارك ما شاء الله. راه كاين même تاع الكارديغون، هذا cape وهذا كارديغون، هذا cardigan robe، هذا cape مع روب. راه كاين les jupes مع كارديغون، راه كاين les modèles. c'est bon les clients تاعنا. bon، الله يحفظكم، partagez ال live هذا parce que راه فيه promotion شابه بزاف. دوك نبداو نورو لكم، ما تقلقوش. شي حد يعاونني اليوم؟ كاع سمحوا فيا، صالح، جمال، كاع سمحوا فيا، خلوني وحدي اليوم. ça y est، معليش، دوك الاخت هنا تعاوننا. bon، راه كاين اللي كتشابه بزاف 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 ما شاء الله. هذه انا خدمناها، دارت 220، هذه دارت 100 mille، هذه خدمناها معكم ب 220، اليوم درناها لكم 100 mille clients تاعنا. راه فيها بزاف les modèles، راه فيها بزاف تاع les modèles. غير بشوية نورو لهم les détails، نورو لهم les détails غير بشويه. دارت 100 mille clients تاعنا، هذا مكان، راه فيها الكميه، يعني même صحاب الجملة مرحبا بكم. دارت 100 mille، هذا مكان. غدوه على بالي باللي اللي قد profiter تالي ما غاديش يلحق، donc اللي قد profiter غدوه ولا كاع تبكروا. دارت 100 mille. في la fin تاع الفيديو نوري لكم بلاصة تاع الحانوت. bon، blazer pantalon classique، سمحوا لي تشو دوك نوروه لكم. كملوا غير مع هادو les liquettes 100 mille. غدوه ان شاء الله هادو les liquettes كاع داروا 100 mille. c'est bon les clients تاعنا، دوك نزيدوكم، ما تقلقوش. bon، غادي نروحو دخلوا des liquettes جدد، سمحوا لي تشو. هادو pour jeunes filles، هادو صوالح العيد، هادو اللي ت profiter فيهم parce que هاد les modèles ما يقعدوش، ما تزيدوش تلقوهم. داروا 200، هادو تاع، سمحوا لي، هادي تاع 220. ما شاء الله ما شاء الله، راه فيها les modèles بزاف بزاف. داروا 220، هذا مكان، فيها les couleurs. سمحوا لي اليوم راني شوية مغبون، سمحوا فيا صالح وجمال، معليش راكم تفرجوا في ال live نخلفها لكم. ما شاء الله ما شاء الله، كاين les couleurs ما شاء الله، الله يبارك. راه كاين في الباج، راه كاين في ال saumon كيما هاك، راه كاين في ال vert هذا، شوفوا دوك نوريه لكم في ال vert هذا، راه كاين في ال bleu تاني. bien sûr les couleurs نفوت غير هاك، الموديل نوريه في perroquet كيما هاك ونفوت direct. bon، راه دخل liquette واحدة اخرى ما شاء الله ما شاء الله. هذه جاية chemise liquette، هذه حاجة شابه les clients تاعنا، الماركة كاع تعرفوها ب les tailles. ما شاء الله ما شاء الله، فيها هادو هنا les options هادوك. دارت 280، هذا مكان. تعرفوا كي نقولوا هذا مكان راكم تعرفوا علاه، parce que les prix تاعنا ما تلقوهمش في بلاصة واحدة اخرى. كاين les couleurs بزاف بزاف، فيها les couleurs، فيها ال noir، فيها الباج، راه فيها ال rose كيما هكا تاع الوان ما شاء الله، فيها ال bleu، راه فيها. beige foncé، كاين ال vert، راه كاين موديل واحد اخر دخل. شوفوا ال col تاعه كي داير، حاجة شابه ما شاء الله. ال col تاعه شباب بزاف بزاف بزاف. هذا شوفوا كي يجي فيه، يجي كيما هكا، يجي لاصق، يجي لاصق. هذا ماشي مسيباري، هذا لاصق. هنايا حليناه شوية تحسبوهم séparés، chemise وحده و liquette وحده، alors que لاصقين مخيطين. وفيهم هنا هاد السلسلة هنايا، حاجة شابه les clients تاعنا، حاجة غير تاع عيد هادي ما شاء الله. ودارت 240. هذا مكان راه فيها les couleurs، دوك نوريهم لكم. كاين كيما هكا ال marron، هذا la couleur راه demandée بزاف هاد العام، الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله. زيد راه كاين ال vert، راه كاين ال noir، زيد راه كاين ال bleu، الله يبارك ما شاء الله. ça y est، bon، غادي دروك ندخلوا بالخف parce que هاد les modèles رانا déjà دايرينهم من قبل، donc ما غاديش نطولوا فيهم، غادي نوري لكم direct les couleurs. روحوا direct. gilet طويل uni، راهم دخلوا كاع les couleurs، normalement les couleurs زيادة على الخطرة اللي فاتت. c'est bon les clients تاعنا، راهم فيه des couleurs كاع جدد ما شاء الله ما شاء الله. زاد دخل ال blanc تاعه، normalement كان كمل ال blanc تاعه، راه عاود دخل، الله يبارك. هذا تاع 170. c'est bon les clients تاعنا، هذا تاع 170، راه عاود دخل بكاع les couleurs تاعه. مرحبا بكم les clients تاعنا، ما شاء الله ما شاء الله. دار 170، هذا مكان. الله، اسمحوا لي، الله يبارك ما شاء الله، دار 170. c'est bon، ça y est، c'est bon. bon، ندخلوا، هذا يمشي مع الشوميز. شو راكم دايرينه في ماكا؟ واش دايرينه؟ وين راه؟ وين راه ماكا؟ ايه صح، ها هو موديل. شوفوا كي يجي مع ال chemise، même الكسير تاعه هذا يجي مع الشوميز بيضاء. c'est bon، هذا يجي غاية مع الشوميز كيما هكا، راكم تشوفوا. هاي ال chemise، chemise وحدها، هاي لا ما شاء الله، دارت 170 180 الف chemise. c'est bon les clients تاعنا، la chemise تاعه دارت 180 mille. هذا مكان، مرحبا بكم. bon، نزيدو نكملوا les modèles اللي دخلوا. ال pied-de-poule ها هو ب les couleurs تاعها، ها نزيدو les couleurs هادو. ال pied-de-poule راه فيه ربعه تاع les couleurs كيما هاك، كيما راكم تشوفوا، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة. والجاكار راه فيه ستة تاع les couleurs، خمسة تاع les couleurs. c'est bon، وراه زاد دخل à rayures كيما هكا. c'est bon، كاع les couleurs راهم عاود دخلوا. 170 دار، هذا مكان. مرحبا بكم les clients تاعنا. تبغوا نضرب دوره في المحل الفوق؟ نضرب دوره نقول لكم شراه كاين. راهم دخلوا les modèles شابين les clients تاعنا. دوك نعاود نوري لكم la promotion اللي درناها الغدوه ان شاء الله، ما تقلقوش. راهم دخلوا les robes foulard، les robes foulard راهم دخلوا، حتى نوريهم لكم les robes foulard اللي راهم intéressés، parce que دومونداو منهم بزاف la page le market، راهم دخلوا. bon، هذا les clients تاعنا، هذا راه في الكمال، هذا تاع 120 mille، cardigan تاع 120 mille، هذا راه في الكمال باش ديروا حسابكم. ها فيه les couleurs ما شاء الله، بصح راه في الكمال. bon، كما قلت لكم، liquette هذه دارت 100 mille، غدوه ان شاء الله درنا لكم promotion شابه، 100 mille، حاجة ما شاء الله، la qualité ما نهدرش عليها كاع. bon، les jeans راهم دخلوا بقوه، les jeans هاكم تشوفوا، كيما هذا ساموراي راه كاين. سمحوا لي دقيقة نقول لكم، هذا الموديل شباب بزاف. تعرفوا واحد الموديل خرج جديد سموه môme، هذا سموه jean môme، راه فيه les couleurs تاعو، شوفوا noir، ال vert، راه فيه même ال bleu، مش عارف كاع وين راه، tellement les modèles بزاف، الله يبارك ما شاء الله. bon، تبعوا معايا الفيديو نوري لكم موقع تاع المحل. تبعوا معايا الفيديو حتى la fin. اللي مازال ما يعرفوش حانوت تاعنا جديد، دوك نوريه لكم دروك. bon les clients تاعنا، غادي نوري لكم موقع المحل، تبعوا معايا غير بشويه. المحل راه باين، بصح نعاودو ناكدو معكم. bon، الرومبا تاع Palais d'Or كاع تعرفوه، ليها الرومبا تاع Palais d'Or، كي تجو طالعين رايحين الكاناستيل، جو طالعين ال feu rouge الاول مور الرومبا تاع Palais d'Or، على la gauche تاعكم تلقوا جوي ما شاء الله. حنا رانا لاصقين فيه ثاني، bien sûr رانا باينين، normalement تلقوا جوي، حنا رانا لاصقين فيه جوي. c'est bon، راه point de repère باين. مرحبا بكم les clients تاعنا، وبارطاجوا الفيديو الله يحفظكم. وقلت لكم la liquette اللي راها promotion غدوه 100 mille، اللي بروفيتو parce que الكمية شوية محدوده. مرحبا بكم.